السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. من بعد ما شفنا في البروميير فيديو لا ديفينيسيون ديال لي فلتر وعطينا واحد الاسس، بعض الاسس ديال الدرس ديالنا، قلنا غادي نخدموا لي زيكزيرسيس ومنهم غادي نجبدوا لو كور. ان شاء الله غادي نبداو باول اكزرسيس، ومن هنايا من تماك غادي نبقاو نجبدوا لي كور ديالنا. اول اكزرسيس اكزو 1 نخدمو بلي فلتر باس با sans atténuation. نخدمو sans atténuation ومن بعد عاد نخدمو avec atténuation. soit le circuit كيكون على هاد الشكل، واحد لا ريزيستانس كوندنساتور. وشنو قلنا هنايا؟ كيكون لا طونسيون دونطري، وهنايا كتكون لا طونسيون دو سورتي. هاد لا طونسيون دونطري يمكن نقدروا نسميوها طونسيون داتاك. عندها جوج سميات. وهاد لا طونسيون دو سورتي يمكننا نسميوها لا طونسيون mesurée. دونك غادي نبداو نخدمو في السيركوي ديالنا. شنو اول حاجه كنديرو في الاول؟ راحنا صوبناها. شنو هي لا فونكسيون دو ترانسفير؟ في اول فيديو درنا النظره عليها، ودابا عاد غادي نخدمو لا فونكسيون دو ترانسفير. شنو هي لا فونكسيون دو ترانسفير؟ هي تي جي اوميغا en fonction ديال اش؟ en fonction ديال la tension de quoi? La tension de sortie sur la tension de sortie d'entrée. La tension de sortie sur la tension d'entrée. كيفاش غادي نديرو؟ نجبدو هاد لا في اس سور في او. غادي نجبدوها طبيعة الحال من السيركوي. اول حاجه غادي نشوفو او بورن ديال هاد ا اي بي. او بورن دو ا اي بي شنو عندنا غادي يكون دايز واحد لو كورون نسميوه اي او، زعما د لونطري. ها هو دايز، غادي يلقى فيل، دونك غادي يدور من هنا. دونك في اس ايكال كوا؟ في اس ايكال زد سي فوا اي او. شنو هي زد سي؟ راح هناها في الاو 2 الى تفكروا. شنو هي زد سي؟ هي 1 سور جي سي اوميغا. وكاين زد ديالاش د البوبين زد ال. شنو هي جي ال اوميغا؟ هادو راح شفناهم في الاو 2. دونك عاوتاني دابخي ليكواسيون دو لاماي، ليكواسيون دو لاماي. دابا هادشي غنمشيو بالديطاي في التمرين الاول، ولكن التمارين اللي جايين ما غاديش نستعملوا هادشي كامل بالديطاي. ليكواسيون دو لاماي شنو كتقول لنا؟ ان في او شنو كتساوي ار فوا اي او بلس زد سي فوا اي او. دونك شنو كتساوي لنا الى عملنا اي او؟ دونك اي او فاكتور دو ار بلس زد سي. دابخي لا بروميير ايكواسيون اللي هي هادي، ولا دوزيام ايكواسيون شنو غادي نستنتجو؟ ان في اس ايكال، غادي نجبدو اي او، غنعوضو زد سي فوا سي كوا اي او هنايا في هاد ليكواسيون. اي او هي في او سور ار بلس زد سي. دونك الى هبطنا في او لتحت غادي تولي لنا في اس سور في او ايكال زد سي سور ار بلس زد سي. وشنو هي هادي؟ هي تي جي اوميغا. احنا لقينا تي جي اوميغا ديالنا. دابا هاد تي جي اوميغا اللي لقيناها ها هي ها، ما غاديش نبقاو نستعملوا هاد الطريقه هادي باش نجبدوها حيت شويه صعيب. غادي نستعملوا ديفيزور دو طونسيون، هي اللي غادي نبداو نخدموها بها. ديفيزور دو طونسيون نديرو غابيل من اللور باش يبان لكم الفرق. diviseur de tension
غنديروا لها rappel. déjà قرينا diviseur de tension. diviseur de tension بحال دابا غنديروا واحد ليكزامبل. عندنا واحد R1 وعندنا R2. عندنا tension d'entrée و la tension de sortie. شنو كتقول القاعده ديال diviseur de tension؟ VS égale à RE fois VE R2 fois VE sur la somme ديال لي ريزيستانس اللي كاينين في هذا السيركوي هذا. شنو هما شحال كاين من ريزيستانس؟ كاينين جوج. دونك R1 بلس R2. مثلا عاوتاني كاين واحد الطريقه، كاينين جوج طرق كيتقلبوا فيهم. الطريقه الاولى بحال دابا عندنا واحد الريزيستانس R1 وعندنا R2 R3. هنا la tension d'entrée, la tension de sortie. La tension de sortie شنو قلنا؟ كاين اللي كيدير R2 fois VE sur la somme de les résistances. شنو هما les sommes de les résistances؟ هي R1 plus R2 plus R3. ولكن لا، راه كاينين جوج. راه خصنا نديرو R2 plus R1 plus R3 عفوا fois VS. عاوتاني كاينه واحد تقوليبه عاوتاني واحده اخرى. كاين لي ريزيستانس R1 R2 R3. كاينه la tension d'entrée, la tension de sortie. شنو VS شنو كتساوي لنا؟ هي R3 fois VE sur la somme de la résistance R1 plus R2 plus R3. هذا هو الأخطاء اللي كيديروا الطلبة. لا، حنايا عندنا R3 و R2. R3 و R2 عندنا sont parallèles. دونك شنو غادي نديرو؟ VS égale quoi R3 R2 parallèle مع R3 fois VS sur R2 plus R3 parallèle مع R3 plus R1 اللي عندنا حيت لا somme de les résistances. هادي وهادي اكثريا هادي نشوفوها في واحد ليكزيرسيس، نشوفوها بديتاي. المهم حنايا درنا واحد الغابيل اون جينيرال ديال لي ديفيزور دو طونسيون. غادي نجيو نطبقوها في هاد التمرين اللي خدمناه هنايا. شنو حنايا عندنا؟ شنو قلنا؟ القاعده VS شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ZC فوا VE sur la somme ديال داكشي اللي كاين في السيركوي. شنو كاين ZC و R. دونك ZC plus R. VE كنهبطوها لتحت كتجينا VS sur VE اللي هي TG اوميغا اللي حنايا باغيين هي ZC sur ZC plus R. احنا لقيناها بجوج سطيرات نحسن من داكشي اللي كنا كنديرو. هذه هي الطريقه اللي غادي نبقاو نستعمل. دونك من بعد ما لقينا تي جي اوميغا غادي نصوبوها. شنو عندنا زد سي؟ شنو هي 1 sur جي سي اوميغا sur 1 sur جي سي اوميغا plus R égale 1 sur 1 plus جي ار سي اوميغا. غادي نستعملوا واحد البتي كالكول، هادي واحد المقامات غادي تجيو لنا زد جي سي اوميغا تزول لنا مع جي سي اوميغا، غتبقى لنا هاد لا فونكسيون هادي. اون بوز اوميغا 0 ايغال 1 سور ار سي، اي باش يتبسط لنا تي جي اوميغا. دونك تي جي اوميغا ايغال 1 سور 1 بلس جي اوميغا، حيت 1 سور ار سي اوميغا المقلوب هي اوميغا 0 غتجينا لتحت. دونك هذه هي تي جي اوميغا ديالنا. دابا هاد تي جي اوميغا pour étudier cette fonction
غادي نستعملو le diagramme de Borg pour étudier cette fonction. Pour étudier cette fonction, غادي نستعملو le diagramme de Borg de بود. اسمحوا لي. هاد الدياغرام دو بود شنو كيقول؟ جوج ديال الحوايج. اول حاجه شنو غادي نستعمل؟ غادي نحسبوا تي جي اوميغا اون ديسيبل كتساوي 20 لوغ د لو موديول ديال تي جي اوميغا اللي كنا حسبنا، اللي هي هادي غنحسبوا لها لو موديول ديالها. دونك تي جي اوميغا اون ديسيبل، احنا غادي نشوفوا الديسيبل شنو هي، ايكال 20 لوغ دو تي جي اوميغا. غادي نصوبوا كل حاجه بوحدها. ثاني حاجه شنو هي؟ ثاني حاجه هي لا فاز في ايكال لارغيمون، شفنا لارغيمون ديال تي جي اوميغا. هاد جوج غادي يكونوا بجوجهم اون فونكسيون de log de oméga.